متواجدين في حي انس مدينه مكناس. جميع المرافق متوفره في هذه الاحياء هذه، يعني كنذكروا حي انسي 1، حي انسي 2، حي انسي 3 سواسيه. المهم جبنا لكم واحد الشقه تبارك الله غزاله بزاف، يعني بزاف ديال المميزات فيها اللي غنحاولوا يعني بواحد الاجتهاد اننا نذكروا على الاقل يعني واحد النسبه اللي كبيره ديال الامتيازات في هذه الشقه اللي ما نقدروش نحصروها. فالشقه تبارك الله غزاله بزاف، يعني متواجده. الامتياز الاول انها ريد شوسي، يعني الناس اللي كيقلبوا على الريد شوسي اللي تكون فيها جوج ديال الواجهات وفينيسيون اللي تكون راقيه، والموقع كذلك، والثمن. يعني كنجمعوا لكم هذه المعادله الصعبه. دائما كنكونوا كما تنقولوا سباقين في هاد الحلول هذه اللي كنعطيو ديال العقار باقل ثمن، ويعني في موقع زويون وفينيسيون اللي ما كتحشمش. يعني هادشي زويون تبارك الله. تنهضروا على جوج ديال الصالونات كبار، نهضروا على شومبر بارونتال بلي بلاكار ديالها. عندنا نوتر شومبر حتى هي فيها الدوش، فيها واحد بتي باسيو. هذه الشومبر اللي كتشوفوا معايا هنايا اللي كاين البلاكار ديالها، ولا كويزين تبارك الله مبهجه غزاله بواحد الخدمه زوينه فيها. ان شاء الله غنشرحوا هذه الامور هذه. فنبداو مشيئه الله الشرح ديال هذه الشقه هذه اللي كيف ما قلنا متواجده في واحد الار بلس 2 بوحدك في السفلي، ما كاينش معاك الجار، زائد واحد الحاجه جوج ديال الواجهات. هذا واحد الحاجه اللي مهمه. الزاج ديال هاد الشقه كله ديبولي كيف ما كتشوفوا، يعني ما كاينش ما كيسربش هذا لا ترونسبارونس. وحتى في الصاله ديالها حتى هي زوينه، تنشوفوا البيوت متباعدين، وكاينه شويه ديال لوتونومي، وكاين شي شويه ديال ديسكريسيون. يعني هنايا كنشوفوا لونطري هي هذه ديال الشقه كيف ما شفتوا معايا، كتعطيك لاكسي لهذا لو سيجور هذا اللي كاين عندنا في هذا لو كوان. تبارك الله الخدمه زوينه فيه كبير، باغا كلها كريمي. هاد الرخام تا هو زوين كيف ما شفتوا معايا هنايا، الخدمه ديالو زوينه بحال شكل القشر الحوت هذا. والصالون تبارك الله تا هو كبير، كلشي في سامبليسيتي او نيفو ديال البلاطخ كيف ما شفتوا. ما مشات داك قوه الزواق وهذا، يعني كيبقى كلشي في سامبليسيتي، بياض على بياض. لي سبوت كيجيو في لي كوان ديالهم. بارتي ديال هاد البانو، بارتي ديال البرونشمون ديال التلفازه، والزليج. هذا الزليج فيه مارك زويون حتى هو. الكارويات ديال الكارلاج هذا فيه مارك، كاين اللون ديالو. وانا بالنسبه حتى لذاك الرشيمات اللي عنده ديال الرخام كيخليوش انه يبان توصاف ولا شي حاجه. بلين حتى هو مشاو بنفس الخدمه ديال الكارلاج اللي عندنا في الارضيه، وخدمه اللي كما كتشوفوا زوينه بزاف ديال المعلم حريفي. ما كاينش داك التموجات ولا هذا، يعني كنشوفوا بان خدمه جايه بحال شكل المرايه. هذا بالنسبه للصالونات. ندوزو لاكويزين. لاكويزين اللي تبارك الله زوينه، يعني متوله مجموعه. لاكويزين اللي مشات كلها MDF. هذه الخدمه هذه في لا سامبليسيتي في الابيض بالفيدات ديالهم ديال لينوكس. كنشوفوا هاد السميطه هذه اللي غاديه من الدخله ديال لاكويزين حتى للدايره بها، السميطه من الكرومي. الزليج طالع حتى للفوق. لي زانتيريبتور ضروري غيكونوا هنا. كنشوفوا بان الريدو ديال لاكويزين راه الكتريك، وفيه كاع هاد الفونكسيونمون ديال اون اوف. وهنا كتبان لنا هاد لابارتي هادي ديال البلاك فين غيكون البرونشمون ديالها. لتذكير هاد الشقه هادي تقريبا فيها المساحه شي 100 متر، والثمن 45 قابله للنقاش. يعني قليل فين نلقاو بحال هكا هاد العروض هادي بهاد الامتيازات بوحدك في السفلي، ودور فاس 3 ديال الغرف مكيبيه زعما تبارك الله. الدار زوينه بزاف. الثمن ديال 45 مليون قابله للنقاش كذلك. هنا كنشوفوا لي بلاكار بالنسبه للفوق هما تا هما باليد ديالهم. عطانا هادو هنايا بحال الشكل هذا كما كتشوفوا. وهنايا خلاص لو ريست ديال هادو لي بلاكار اللي عندنا عاوتاني لتحت. لا بارتي ديال الريفريجيراتور بقات هنايا. تبارك الله خدمه زوينه. كما شفنا تبارك الله كويزين غزاله بزاف، وخدمه فيها اللي في لا سامبليسيتي، وتا اللوينات متناسبين ديالها، وجايه من تبارك الله مجموعه من المقا. وكتشوفوا هنا لابارتي ديال الريفريجيراتور كما كتشوفوا تبارك الله مجموعه. ولا بارتي ديال الريفريجيراتور هي اللي بقات فيها واحد البلاكار فوقها.
خدمه ديال الام دي اف بالسميطات ديالو تيمنعوا ليطونشيتي، ولي زانتيريبتور هما كاينين تقريبا 3 هنايا، زائد التليفون عندنا هنايا. لي الشومبر بارونتال هي هذه، يعني فيها البلاكار ديالها، فيها هاد البارتي هذه الديزاين ديال تيت دو ليك كما شفتوا بلي سبوت ديالو، زائد لي بلاكار من النوعيه ديال الام دي اف مغلفين بلي زيتاجير ديالهم. كبير تبارك الله، بيت النعاس، والزجاج كذلك كما قلنا ديبولي بالكرياج ديالو. الشومبرا الثانيه هي هذيك كما شفتوا، عطيها الدوفاس جوج ديال لي الشراجم عندنا هنايا. من شومبر ممكن تستعمل للدراري ولا ممكن تكون بحال شكل سيجور لان قريبه لا كويزين. هنا لابارتي هذه كيف كتشوفوا بالنسبه لي ريدو عندهم هاد الفونكسيوناليتي ديال اون اوف، يعني كتوقف وتحبس فين بغيتي، زائد لي زانتيريبتور هنايا والبريز ديال الضو. هنا البرونشمون ديال التلفازه، يعني ممكن تستعمل هذا سيجور، هذا يجي مزيان ايديالمون سيجور. وعندنا واحد الشومبر اللي كتبقى مطرفه ممكن تستعمل الدراري الصغار، اولا مثلا بالنسبه لي زادوليسون. عندنا هنايا هاد الشومبر هادي حتى هي بالدوش ديالها، وفيها واحد البتيت باسيو هنا نحلو لكم تشوفوه. هنا كتشوفوا الدوش ديالها، ممكن تزاد واحد الطواليت. شومبر تبارك الله حتى هي بخدمه في لا سامبليسيتي بلي سبوت، خشيب حتى هو كاليتي زوينه، زائد هاد لابارتي هادي هنا بلاصه لا ماشين لافي، ممكن تجينا بلاصه لابارتي ديال لا ماشين لافي، وبلاصه الشوفو البرونشمون ديال الشوفو راه كاين هنا البرونشمون ديالو بالكرياج ديالو كذلك. مستوى زعما زوينه بزاف تبارك الله، كبيره وفيها هاد الصالونات، فيها الشومبرات زوينين ديالها. هنا الدوش برينسيبال ديال الدار، لابارتي ديال ريسيفور دوش بالشفنه ديالو، زائد هنايا الطواليت والفاسك، وجاي مزلج حتى الفوق لان كاين عندنا واحد الديباره هنايا الفوق، ولو فاسك هنايا، لو فاسك اللي جاي نيت اون فاس مع الصالون، يعني بالنسبه للاستعمال ديال الضياف ولا كيبقى في ليتيليتي ديالو. لي بلاكار دخله لي في لا ديسكريسيون، دخيله زوينه ديالها. والدار مفروقه بالنسبه مثلا كتبغي انسان تيبغي شويه داك الانتيميتي، كيبقاو لي شومبر قرابين كونيكتا لا كويزين. يعني زوينه هاد الخدمه هادي في هاد الشقه هادي السفليه، متواجده كما قلنا في حي اناسي مدينه مكناس. الثمن ديال 45 مليون قابله للنقاش، وفيها دوفاس 3 ديال الغرف، 2 صالونات، لا كويزين اللي بلي بلاكار ديالها من نوعيه الام دي اف، زائد هذا الفاسك هذا والحمام، وشومبر وحده اخرى كتبقى بالدوش ديالها. فمرحبا بكم.